والسهرة مين محليها، ابو حاتم يلي فيها. وانا اشهد. اسمعوا اسمعوا اسمعوا، حسونا في الشي زي يا قمر نمشي عضية. حسونا لا تقرب يلدغك مثل العب. شيء اسمع اسمع اسمع. يا ابو شادي، يا ابو شادي، احمد معاكم يا حسون. اسمع ابو شادي، اسمع ابو شادي، اسمع ابو شادي زي العقرب على النساء ما يقرب، يزعل يزعل قهرة. ابو شادي نحب بنيه. وين الدكتور؟ احلى دكتور واحلى انسه حمدان. والامير قلبه قاسي، يلا جهز حالك. والامير قلبه قاسي يعشق صوت الرصاصي، بس بلا عشق حساسي. والامير نحب بنيه. اسمع لابو واجه تحية، والله غالي علي من ينزل على الساحة واضرب على الخامس مية. حسون يعطيهم العافية الحبايب، حبايبنا شرفونا الليلة، شرفونا العبايات. العم ابو حمدان وينه؟ حمدان مطلوب هون، ووالد العريس مطلوب هون يابا. وين الوالد يا دكتور؟ العم ابو حمدان وينه؟ مطلوب عنا، مطلوب عنا لعنا يا دكتور، مطلوب الوالد العم ابو حمدان، مطلوب لعنا يا غالي. اسمع اسمع ابو سعود. اسمع غالي، لا تصيح الاخ ليس الاخ اخلي، وبعد يا ولف عن هالدرب واخلي. لا تصيح الاخ، لا تصيح الاخ ليس الاخ اخلي، بعد يا ولف عن هالدرب واخلي. انا سمعت ابو حاتم بيقول، اسمعت ابو حاتم بيقول، ابو الوجيه اخلي حق الله وشرع الكتاب. وين العم؟ وين العم ابو حمدان؟ بدنا نغني لك اغنيتين يا عريس، اغنيتين وبعديها يعطيكم العافيه. اسمع غالي، عندي عريس، عندي اخر اغنيه للعريس ووالد العريس. استوديو سما واوتار ما قصروا حبايبنا، احلى منصات. ما شاء الله عليك دكتور، يعني اليوم احلى يوم ومهرجان ما شاء الله. انت السند يا ابونا من العريس لوالده. اهلا مقدمة من اخوان العريس ابو صفوان وابو حسام، والف مبروك من اخوانه. انت السند يا ابونا يا عقال الراس، انت السند يا ابونا يا عقال الراس، يلي وقفتك هيبة ما بين الناس، يلي وقفتك هيبة ما بين الناس. خليهم لبعض يا بابا. اسمع يا شباب اسمع، اللي ما عنده كبير بيشتار كبير، اللي ما عنده كبير بيشتار كبير، وانت وزنك يا ابويا ذهب والماس، انت وزنك يا ابويا ذهب والماس. الله. احلى شباب والله حبايبي. باسمك لفت علينا كل العربان، باسمك لفت علينا كل العربان، جينا نغني هالليلة للدكتور حمدان، جينا نغني هالليلة. أحلى دكتور، باسم الدكتور يا شباب، وباسم والد الدكتور العم أبو حمدان، وباسمكم جميعا أهل الجمعة حبايبنا الجميع. ووصل الحاج وينه؟ عم ابو حمدان، عم ابو حمدان بدنا نعيد لك هالاغنية، انزل يا عريس على الساحة دكتور، بدنا نغنيها مع الوالد وبعديها يعطيكم العافية كل ضيوفنا حبايبنا وشرفونا. اسمع عم ابو حمدان، وين وين وين؟ خليك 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 يا دكتور، اسمع. مع الوالد خليهم لبعض. هي طيب باسم والد العريس بتشكر كل اللي شاركونا، وان شاء الله عقبال عزبين، يعطيكم الف عافية وتصل الف خير.